احنا ان شاء الله تظلوا موجودين، انه ما يجينا امور يعني تخوفنا احنا واطفالنا بهالاوضاع هاي، لا سامح الله نترك بيوتنا هسه وين؟ الاخوة هلا بيكم، اميت هلا بيكم، والله نتشرف، والله والحماية زينة، والله بجايتكم هذه شرف. تحيا قوات المرأة. شرفكم شيء ما دام صاحبنا.